إذن مرحبا بكم من جديد مشاهدينا الكرام. وصلنا إلى فقرة صحتك، نتناول فيها ضمن حلقتنا الأولى موضوع صحة الحامل والمرضع خاصة في رمضان. ويسعدنا أن نستضيف الدكتورة نسيبة بنت عبد القادر لنقاش هذا الموضوع والرد على تساؤلاتكم. أهلا وسهلا دكتورة نسيبة. إذن لو بدأنا موضوع صحة الحامل والمرضع في رمضان، أهمية المراجعة الصحية في فترة الحمل. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. في البداية أهنئك وأخواتك على هذا البرنامج الخاص بالمرأة، أتمنى له النجاح في جميع فقراته، خصوصا فقرته الطبية لأنها أهم بنظري. بما يخص أهمية المراجعة الطبية في فترة الحمل، لا شك أنها هاي المراجعة مهمة. هاي المراجعة تمكننا عن نراقب الأم ونراقب الطفل أيضا، تقدر تمكننا عن نلاحظوا ولا نكشفوا على أمراض ولا مشاكل تقدروا نتفاداوها، تقدر تخلق في وقت الولادة ولا نتفاداها بشكل مبكر. فم نقص دم، فم أمراض محددة بآليات بسيطة نقدروا نتفاداوها ونتفاداو مشاكل كبيرة تقدر تخلق وراها. ثم أهمية أخرى اللي هي المهمة عند المرأة الحامل، تعود عندها إمكانية تطرح جميع أسئلتها على القابلة ولا على الطبيب الأخصائي اللي متابعة معه. أي سؤال يطرح هذا تفكر فيه والله تعود مهم عندها عن تطرحه. مجرد أنها تخمم في سؤال معناه أنه مهم، يعني تطرحه يسوى على القابلة يسوى على الطبيب المتابع لهم. خلال هذه المتابعة أبرز أهم الفحوصات الضرورية لأي حامل. وخلال المراجعات فهم عدد للمراجعات، وفهم كل مراجعة كان المراجعة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة، كل مراجعة عندها عدد من الفحوصات الضرورية فيها. مثلا المرأة الحامل خلال فترة الحمل ضروري عنها على الأقل تعدل 4 مراجعات طبية، 4 مراجعات خلال فترة الحمل بشكل عام. خلال المراجعة الأولى أهميتها، المراجعة الأولى تعدلها عند بنين تفطن عن تأخرت عنها الدورة الشهرية، عند بنت تفطن هي تراجع أول مراجعة، يحدد فيها الطبيب مدة الحمل من تاريخ آخر دورة جبرتها، يحدد فيها يبحث فيها عن سوابق جبرتها الأم ولا جبرتها في العائلة، سوابق تقدر تعود يكتشف هو منها أسباب ولا مشاكل تقدر تعود تشكل خطر على الجنين ولا على الأم في سوابق المرأة الحامل. فيها مولي عنها فحص روتيني يعدل للمرأة الحامل، فيه إنقاص ضغطها، إنقاص وزن، نسبة البروتين في البول، فحوصات مخبرية فيها فحص البول، فحص الدم، ذا كامل يعدل في المراجعة الأولى. المراجعة الأولى طبعا تعود في 12 أسبوع الأولى، بعد ذلك تعود المراجعة الثانية اللي هي في ال3 أشهر الموالية من الحمل، فيها زادها نفس الخطوات اللي تمت في المراجعة الأولى، فيها فحص كامل للمرأة من ضغط دمها أساسا، وفيها مولي فحوص مخبرية، فيها فحص البول، فيها فحوص للدم. في الثلث الأخير صار من الحمل وهو الأهم، المراجعة فيه هي الأهم. ونحن ياسم العلايات يتم يتابع إلى يلحق الشهر التاسع، تمشي واحدة تقول أنا قفلت كارنتي تقعد وتوفى متى ترجع للطب هذا. هي ذاك وباللي من بدأت يالتها تراجع الطب ويالتها على الأقل كل أسبوع ولا أسبوعين تعدل مراجعة صحية. فيها لا يتم إنقاص لها ضغط دمها بشكل أساسي، يكتشف فيها عاد فما احتمال أن يخلق ارتجاج في الحمل والله فم تسمم حمل نكتشفوه بشكل مبكر. فم نسبة السكر، نسبة البروتين في البول لا يتم تنقاس مولي يقاس يعدلها هي فحص سريري، خلاص كان فمات أورام ورم في الساقين، كامل من علامات تسمم الحمل. فمات بذلوا فحوصات كاملة ضرورية غير مهم عنهم يعدوا بشكل روتيني كل أسبوع كل أسبوعين في الفترة الأخيرة من الحمل. طيب ناتي لخصوصية رمضان، متى على الحامل الإفطار؟ الحامل كل حالة ولها خصوصيتها. أكيد. في رمضان القاعدة عن حد الصوم يكون إلى أجبر. طبيا ما هي طبيا يالتها تصوم ميعاد سليمة صدق اللي يحددها، لا الطبيب اللي يفوت يشوف يفوت يتعدل المراجعة. طيب ليه خلاص كان عندها نقص دم،
لا خلاص كان جسمها بنية جسمها هي كانها تسمح لها بأنها تصوم وتمت ما يشكل ذاك ضرر على الجنين. حسب كل حامل لها خصوصيتها، ما هي في القاعدة عنها تصوم أكيد. غير بشرط ان تعود سليمة 100%. مجرد تعود فما عندها نقص دم، فما عندها بنيتها هي ما هي سليمة، طبعا ما هي لا هي تصوم. طيب بالنسبة لي تكثر أوامر الطبيبات بحظر التنقل على الحوامل خلال الأشهر الأولى وربما طوال فترة الحمل، خصوصا في الآونة الأخيرة، ما السبب وما هي الظروف المحددة لهذه الحالة؟ والتنقل اساسا لا حسب حاله المراه الحامل. المراه الحامل في نهايه اللي تعود فيها تخطط الاسبوع ال20 يعود ما همت اياها ما فهم احتمال ولاده مبكره، ما عندها مشكله تقدر تسافر. يعني مجرد تعود همت اي علامه عن تقدر تخلق ولاده مبكره ما يالها تسافر يالها تعود ترتاح حسب عوامل الولاده المبكره اللي عند المراه وجودها من قلتها. تظهر هذه العوامل متى؟ عوامل الولادة المبكرة، لأن الأمر يأخذنا من بداية الحمل وصار شبه حالة عامة. هذه العوامل أساساً عنق الرحم اللي يعود مفتوح عند شيء من العلايات، يعود مثلا عندهم أساساً هي الولادة مع بعد 20 أسبوع. قبل 20 قال له أفورتما زاد ما هو ولادة، ما الولادة تبدأ عند بعد 20 أسبوع. لين تعدل لها الفحص لين يعرفوا هي كان عندها مثلا حسب فحوصها المخبريه اللي فاتوا عدلت لها. غير الاساسي عن اللي يعود فمات اياها عنق الرحم ذم يعود فمات اياها فتبدا عنق الرحم ينفتح، هي ما ابدا يالها تتحرك ولا يالها تتنقل، باللي عاد احتمال على الولاده المبكره عاد اكثر. طيب بالنسبه ايضا لصحه الحامل، ما هي الادويه او المستحضرات الطبيه والتجميليه التي إن تناولتها الحمل قد تساهم في حدوث ضمور في المخ أو تشوهات خلقية في الجنين، تحمل أيضا ربما سمية إليه وينصح طبيا بتجنبها؟ والحمل فيه مراحل. هي المرحلة الأولى من الحمل اللي هي من بين 8 أسابيع إلى 10 أسابيع، هذه هي المرحلة اللي يتكون فيها الجنين، تكون فيها المخ، تكون فيها الرئة، تكون فيها القلب. في هذه المرحلة يالتها قاعد تتجنب أي دواء ما هو ضروري ما لا بد لها تعمله ويالتها تعمله. ما فهم دواء آمن 100%. جميع الأدوية ما يقدر حد يقول لك عن الدواء آمن 100% عنه ما يسبب تشوهات خلقية. لذلك في هذه خصوصا في هذه 12 أسبوع الأولى يستحسن للمرأة الحامل عنها ما تعمل أي أدوية ما هو للضرورة القصوى. فهم أدوية كيف مثلا مضادات الالتهاب، في بعض المضادات الحيوية من عائلة السكلين بار اكزامبل تتراسكلين ثبت عندهم آثار جانبية على تشوهات بعض خلقيه ما يلتهم عملوا زمن الحمل. ولذلك المراه الحامل ما يلتها تقبل دواء ما كاتبوا لها طبيب النساء ولا الساجفان اللي هي القابله، لانها تعود تعرف الادويه عندها لائحه بالادويه الممنوعه فتره الحمل وفتره الرضاعه. لذلك يستحسن للمراه الحامل يسوى قاعده تحاسب شنو عنها هذا طبيبها الامراض المصاحبه اصلا لها. تكون سلتي تعود هي اللي تستشار القابله ولا الامراض اخصائي الامراض النساء. طيب ننبه المشاهدين الكرام الى اننا يمكننا استقبال اتصالاتكم على الارقام الظاهره على الشاشه. بالنسبه ايضا للمستحضرات التجميليه حتى مثلا متابعه لدى طبيبه جلد، ما هي المنتجات التجميليه المحظور استخدامها بالنسبه للحامل؟ ما هي المكونات التي يمكن أن تتأكد من عدم وجودها حتى يكون المنتج آمن؟ منتج آمن كيف ما قلت لك ما هو خارج آمن فيها 100% ما هو خارج. لذلك أي منتج يستحسن أي طبيعي امرأة حامل عنها منتج طبيعي ما عنده مشكلة. أي منتج فيه مستحضرات تجميل، فيه مستحضرات كيميائية والله زاد معلبات، يستحسن عنها تستشار طبيبها قبل أنها تستخدم. ما هذه المكونات هذه اللي سببت الحظر؟ ربما يعني تتأكد من خلال مكونات المنتج شنو هذه العناصر اللي يحددها لا طبيب غيره. الجلد فيها الزئبق فيها الصيغه اللي يحددها لا طبيب الجلد ولا يالت المراه اللي ما تعود عليها ما يعودوا كل شيء يستخدموه. نختار اي شيء لا يستخدمه تعرضيه على طبيبك قبل ان تستخدمه. ما تعود انت عندك ثقافه عنك انت مثلا مثقفه ونقدر نقبل المنتج ونخرص انا منتجات ونعرف اللي منه ضار اللي ما هو ضار. اذا عنده حد متخصص فيه تجيبيه تعرضيه عليه تاكدي من سلامته والله من. ايوه بالنسبه للمرضع بشكل مماثل هل تتجنب ادويه معينه قد تسبب ايضا حدوث مشاكل طبيه خلال الارضاع او للطفل؟ طبعا نفس الشيء نفس القائمه الممنوعه
عند لماذا نفس الشيء؟ هي القائمه فيها شيء يمشي في اللبن، وفيها شيء طبعا ما يمشي في اللبن غير اغلبيه الادويه اللي ممنوعه فتره الحمل تتم ممنوعه فتره الرضاعه بها اللي تنتقل عن طريق حليب الام للطفل. طيب من المتفق عليه أهمية الرضاعة الطبيعية، لكن هل هناك حالات طبية معينة تنصحون فيها بتجنب الرضاعة الطبيعية؟ الحالات اساسا ان تعود الام عندها ادويه، هذه الادويه تنتقل عن طريق حليب الام، كيف مثلا بعض الحالات العصبيه، هذه شيء من الادويه العصبيه اللي الام ما تستغنى عنها، لابد لها من تعملها، وهذه الادويه العصبيه تنتقل في حليب الام. لذلك في هذه الحاله هذا الطفل ما يعطي عمل حليب الام، يستبدل بالمنتجات الصناعيه، الحليب الاصطناعي هذا. اذا نستقبل مكالمه متصله. مريم بنت محمد من نواكشوط، اهلا بك مريم. الو مريم، كيف حالك امي؟ عليكم السلام. الو، اهلا وسهلا. يا تفضل. جبال. ما شاء الله الحمد انا لله. بعد شاكرتك انت على نجاحك ومهنتك وعلى نشرتك المضبوطه. الله يبارك فيك. تفضلي بسؤالك. لا عاد عندك سؤال للدكتوره، تفضلي. الو، انا عندي امراه دائما ترى تزقني، قالت انها عاقبه تخسر ولا شيء، امراه كبيره شوي بالسن. ايوه. وترى تزقني. ايوه. سؤالها ايش؟ انا اخذ انا اخترت تسوي لي بالطبيبه، كان ذاك تعود من اعراض مقصور الاكل، هذا عود من اعراض امراض النساء. اعراض ايش؟ كانوا من اعراض امراض النساء. طيب اوكي شكرا. هي ترى تزقني مسكين راس حقت النودي وشعرها. وما عرضت راسها على طبيب؟ هي رجعت كبيره بالسن هاي. كبيرة في السن. طيب شكرا لك، استمعين إلى الإجابة بإذن الله. تفضلي دكتورة. هي على ما أعتقد قالت أنها تجبر تزقني، ما حددت كان كبيرة في علاقة السن كبيرة في السن، معناها أنها ما هي حامل ولا ترضع. لم تذكر ذلك. ما حددت وضعيتها الصحية قبالية شنو. يعني أساسا التزقنين بعد هنا في مجتمعنا احنا أكثر شيء يسبوا نقص الدم. لأن المرأة هنا فيها أكثر مرض هنا عندنا في العليات نقص الدم. سواء قاعد تعود ما هي حامل ولا هي مرضعة تجبرها عندها نقص في الدم. تجي تعود من بنية المجتمع، من الأطعمة اللي نتناوله وقلت عنها تعود فيها غنية بالحديد، ولا عاد تمولي انه احنا مشكله يعني ياكلوا اللحم اللي غني بالحديد. كان له علاقه بامراض نسائيه. ناكلوا اللحم اللي فيه الحديد، نشرب عليه الاتايك متى نستفادوا من الحديد اللي فيه. لذلك ياسر من النساء عندهم نقص الدم تزقني الواقع نسبة 80% يدرعد بها نقص الدم. لذلك نصحها عنها تجي الطبيب يعدلها فحص الدم. امراض النساء اللي هي تقول تجي تعود فيها من نزيف، دائما امراض النساء بعد سن الياس، الاورام اللي تخلق في المجال في الرحم، وهذا يعود مولاها عنده نزيف بشكل دائم. لكن النزيف بشكل دائم طبعا لا يسبب لها نقص في الدم، نقص الدم لا يسبب لها الزقني. لذلك هي تعرض راسها على طبيب النساء ياكد لها ياك ما فمات هذوك الاورام، وياكد لي الفحص المخبريه كان فمات نقص الدم ولا ما. طيب اذا نختم هذه الفقرة ونتقدم بالشكر الجزيل لك دكتورة نسيبة بنت عبد القادر. مشاهدينا الكرام، بعد الفاصل ننتقل إلى فقرة خواطر مؤمنة بإذن الله، ابقوا معنا.